السلام عليكم، كيفكم يا شباب؟ معاكم قطبي. الأداء الصوتي واحد من أهم الأشياء بعالم الألعاب، بالذات إذا كانت اللعبة تعتمد بشكل كبير على القصة. فإذا كان الأداء الصوتي سيء ومعفن ممكن يهبط مستوى القصة مع الأداء، أو ممكن يرتفع مع الأداء الأسطوري اللي يقدموه المؤدين الرائعين في هذا المجال. وكشخص إذا سمع أداء صوتي أسطوري يتعلق بالمؤدي مرة، فقررت أسوي فيديو أذكر فيه أفضل 5 مؤدين أصوات بالنسبة لي، كشكر وتقدير لهم للمجهود اللي سووه في اللعبة اللي خلانا أحبهم. ما راح أقول نكتة صهيب قدس لأنه خلاص صارت مستهلكة، لا. وخلونا نبدأ، يلا. شخصية بيج باد وولف بالقصص اللي احنا نعرفها هو الشخصية الشريرة اللي يحاول يأكل ليلى أو الفتاة ذات الرداء الأحمر. بس في لعبة The Wolf Among Us عندك الخيار الكامل في تكوين شخصية بيج بي، إما أن يكون بيج باد وولف كقصته، أو تلغي كل الكلام اللي انقال في القصص عن بيج بي وتخليها البطل الشرف الشجاع. وفي كلتا الحالتين بتسمع أداء صوتي جميل من آدم هارينغتون بحوار يساعد مؤدين الأصوات على أن يبدعوا، وأيضا يساعد اللعبة نفسها على أخذ لقب واحدة من أفضل الألعاب القصصية. I go out there and I do my job. I put my life on the line. I get shot at. I do what has to be done for them. But at the end of the day, I'm still the bad guy. ويتشر 3 لعبة عظيمة، تقريبا كل شيء فيها أسطوري، ومن ضمن الأشياء العجيبة بويتشر 3 الأداء الصوتي، بالذات صوت جيرالت. شخصية جيرالت اوف ريفيا شخصية الويتشر البارد الطيب الفلاوي مع أصدقائه. Let me try again. Wham a wham mans again. I'll swish a swash a swunk you. الجاد والمركز في عمله، شخص مو طيب وبرضه مو شرير، وطبعا اختياراتك تأثر على شخصية جيرالت. بعض الأحيان يكون همه الوحيد من مساعدة الناس الفلوس، وبعض الأحيان يسوي مهمات عشان يساعد الناس لا أكثر. Keep the coin. You took in an orphan. Need it more than I do. وصاحبنا بالمرتبة هذه ما حد بيقدر يضبط صوت جيرالت زي ما هو ضبطه. صوت بارد فيه نبرة قوية تتناسب مع شخصية جيرالت، تشيك. ضبط الكوميديا الجادة في شخصية جيرالت، تشيك. صوته رهيب، تشيك. مرة عاقبنا صوته، أنا ما أدري ليه. كما أحب الحس الفكاهي لجيرالت لما يقول I hate portals. Oh no, not another portal. بشكل جدي وبنفس الوقت يضحك. وما أقدر أتخيل شخصية جيرالت بدون صوت ذا الآدمي. I'm a witcher. Heard you wondering about my swords. Well, one's for monsters, the other for humans. كريتوس المعصب خلاص انتهى عهده، وجاء عهد كريتوس جديد مختلف تماما عن اللي نعرفه. شخص هادئ يحاول بقدر الإمكان التحكم بغضبه، تسمع بصوته الشديد والقوي كزئير الأسد نبرات الندم على أفعاله في الماضي التي كانت بسبب غضبه الذي سيطر عليه. What are you doing? Now his guard is up. Only fire. Only fire when I tell you to fire. ويحاول يعلم ولده انه ما يصير زيه زمان. كريتوس هذا ما ينفع معاه الصوت الحاد الحماسي المليء بالغضب اللي كان موجود قبل. And you will not see the end of this day. I will have my revenge. فأحسن اختيار هو كريستوفر جادج، خوينا اللي بذا المرتبة. صوت كريتوس الجديد فيه رهبة، بنفس الوقت صوت هادئ، صوت يحسسك انه داخل هذا الشخص وحش نائم اذا صحيته You're screwed. Thank you. Bye. الأب اللي يحاول بقدر الإمكان أن لا يقع ولده في نفس الأغلاط اللي وقع فيها، واللي هي الغضب والانتقام. On the day you were born, I made 2 knives, mixing metals from my own and from this land. One for myself, and when you were ready, one for you. Today is that day.
تروي بيكر مؤدي صوت أسطوري، اعطيه أي دور يبدع فيه زي سام في أنشارتد. والدور الأهم اللي هو السبب في ظهوره بهذا المقطع دوره كجول من The Last of Us. جول في لعبة The Last of Us شخص أكل المر في حياته، من موت بنته وانتشار الوباء. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. No. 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 Please. إلى الفساد اللي كان يصير بعد انتشار الوباء. جول شخص قاسي، شخص ما يثق في أي أحد بسهولة. Holy shit. Are we gonna help him? Put your seatbelt on, Ellie. Well, what about the guy? He ain't even hurt. مو زي ذا الهطف. والمؤدي الصوتي انغمس في شخصية جول بشكل يخليك تسوي استنتاجين من وراء ذا الأداء الصوتي الرهيب، يا إنه جالس يمثل الشخصية على شرفه، أو إنه جالس يشوف جول في نفسه، يتخيل كل المآسي اللي صارت لجول تصير فيه هو. يعني مثلا لقطة موت بنت جول من خلف الكواليس تأكد كل كلامي عن انغماس المؤدي في الشخصية. ويخليك تتأكد انه تروي بيكر واحد من افضل المؤدين الصوتيين في المجال. I'm sorry about your daughter, Joel, but I have lost people too. You have no idea what loss is. You're right. You're not my daughter. And I sure as hell ain't your dad. And we are going our separate ways. قائمة جدير بالذكر في هذا المقطع مو لناس أدائهم أقل بالمستوى عن اللي موجودين بالتوب 5، بالعكس ما في فرق بين الأسماء اللي راح أذكرها الآن في جدير بالذكر وبين الأسماء اللي ذكرتها بالتوب 5. بس علشان ما ودي إنه المقطع يكون طويل قررت إني أذكر أساميهم في جدير بالذكر. أولا عندنا تي سي كارسون لأدائه كشخصية كريتوس القديم أو كريتوس المعصب. The gods of Olympus have abandoned me. ثانيا عندنا سام ويتوير لأدائه كشخصية ديكن سيد جون. All right, listen up. We're going to do this the easy way or the hard way. The easy way, we have a little chat. You give me the information that I need, and then you go back to digging your way through freaker shit or whatever the hell else you're doing out here. The hard way, I crack open that little spacesuit, and then we see what your friends out there have to say about you breathing in all this contaminated air. So what's it going to be, O'Brien? ثالثا عندنا بنجامين بايرون ديفيس لأدائه الأسطوري كشخصية داتش فاندرلاند. I can't believe it! An O'Driscoll in my camp! I ain't an O'Driscoll, mister! I hate that fella! Oh, whatever you say, son! I had a goddamn رابعا عندنا ليكس لانج لأدائه الرهيب كشخصية دكتور نيو كورتكس. Surprised to see me, Crash? Like the fleas in your fur, I keep coming back. 3 years I spent alone in the frozen Antarctic wastes. And I missed you. وأخيرا وليس آخرا عندنا نولان نورث كأداء الأسطوري لشخصية نيثان دريك. Nate, be careful. Come on. I always am. روجر كلارك هو أفضل مؤدي صوتي. إذا الناس ما تتفق فهذا الشيء بالنسبة لي على الأقل. التأثير اللي سواه على الناس كشخصية آرثر مورغان تأثير يخوف. أخذ عليه بجدارة جائزة أفضل أداء صوتي لعام 2018. And the Game Award goes to Roger Clark as Arthur Morgan, Red Dead Redemption 2. على عكس مؤدين الأصوات اللي عندهم خبرة كبيرة بسبب تمثيل أدوار البطولة بشكل مستمر، روجر كلارك كان عنده دور واحد فقط بعالم الألعاب قبل ردة 2 وكان دور جدا بسيط. وهذا المميز بصاحبنا في هذا المركز، مثل دور بطولة واحد فقط، أعطى كل ما عنده وأخذ بكل استحقاق جائزة أفضل مؤدي صوتي العام 2018 وأيضا المركز الأول في هذه القائمة.
وعلى عكس اغلب الشخصيات اللي يكون سبب حبي لها اشياء ثانية غير صوتها، سبب حبي لشخصية آرثر تقريبا 70% تروح لصوته. And we each got $15. Oh, and a quarter. Don't forget the quarter. Shut up, Arthur. وقد ايش يدخلك مع اجواء اللعبة والقصة. وطبعا لان مؤدين الاصوات يتقنون الشيء اللي سووه، الكويس منهم طبعا، الآدمي ذا يعرف يتلاعب بمشاعرك كأنك دميته اللي يتحكم فيك بحباله. أي موقف يمر فيه آرثر يخليك تتأثر فيه بشكل إيجابي أو سلبي على حسب حالة الموقف، وهذا يعود بشكل كبير للكتابة الرهيبة في ردة 2 والأداء الصوتي لخوينا في هذه المرتبة. وأنا نسيت قد إيش ردة 2 رهيبة وكيف الأداء الصوتي فيها رهيب، إلين ما قررت أسوي ريفيزت للعبة وأتذكر التجربة الرهيبة اللي عشتها معاها، وما أقدر أوصف اللحظة لما سمعت فيها الأداء الصوتي الأسطوري لآرثر. كذا شعور نوستالجيا غريب لقبل 2 أيام كورونا، لما كنت أشغل ردد وأجلس ساعات طويلة ألعب. Oh my god, that's good old days. طبعا الأداء الممتاز هذا ولهجة الوايلد ويست يحتاج لهم اجتهاد وصعوبة علشان الواحد يتقنها بهذا الشكل، وبالذات اللهجة يحتاج لها بحث مطول عن طريقة كلام الناس بالفترة اللي تصير فيها أحداث اللعبة. ومثل ما كريتوس عنده كلمة بوي المتميزة، Get in the boat, boy. أيضا آرثر عنده البوي المتميزة حقته. You got some money for me, boy? And boy. You think on that, boy? Which is it, boy? الشيء الأكيد إنه الأداء الصوتي من الأسباب المهمة اللي تخلي قصة ردد 2 عظيمة. يعني لازم أعطي كريديتس للمؤدين الصوتيين الباقيين، مو بس آرثر. عندك روب ويدو كأدائه لشخصية جون مورستن، My name's John Marston. You wanted to speak to me. وقبل شوية ذكرت بنجامين بايرون ديفيس لأداءه كشخصية داتش فايا، وغيرهم الكثير. وأصلا ردد 2 تحفة فنية بأغلب الأشياء اللي تسويها. The whole world's changing. Even I see that now. Our time is pretty much past. They don't want folk like us no more. This there rules will be damned with you. No more outlaws. No more killers. Now it's us being hunted. Oh, they ain't stopping. فنعم، كذا استعرضنا أفضل 5، بالأصح أفضل 10 مؤدين أصوات، بالإضافة إلى جدير بالذكر. هو شوف، جدير بالذكر عبارة عن ميني توب 5 داخل مقطع توب 5، فتصير توب 10 كذا. وتقريبا كل المؤدين الصوتيين اللي ظهروا بذا المقطع أمريكان، فممكن أسوي قائمة ثانية أتكلم عن مؤدين صوتيين كذا يابانيين أو حاجة زي كذا. وأصلا أنا ما ودي المقطع يكون طويل، ولا كنت سويت توب 20. فبس شباب كذا خلصنا. أتمنى إنه الفيديو عجبكم. هذا الفيديو يلعن أبوه طول وأنا أشتغل عليه تقريبا لي 2 مدري 10 أيام وأنا جالس أشتغل عليه. فأتمنى يعني إنكم تقدروا التعب ذا وتشتركوا بالقناة، تنشروا المقطع، واكتبوا لي رأيكم تحت بالتعليقات، وقولوا لي من أفضل مؤدين صوتيين بالنسبة لكم. وبس، إذا عجبك المقطع حط لايك، وإذا ما عجبك حط ديسلايك، ولا تقول لي ليش. ونشوفكم بالفيديو الجاي إن شاء الله على خير. سلام عليكم.